بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل اليوم التيورم دو دي مورغان كما توقفنا عليها في الحصة الماضية. هذه قاعدة عامة، لدينا A زائد B الكل منفي، كل منفي نفي بار، يعني A plus B بار تساوي A بار في ضرب B بار، يعني A منفية مضروبة في B منفية. وعندنا العكس A مضروبة في B كل منفي، يعني A فوا B بار إيجال A بار بلس B بار. وعندنا A منفية مرتين ترجع نفسها هي A. هذون ثلاث خصائص لدي مورغان، هذا العالم اسمه دي مورغان. Pour démontrer ce théorème, on peut utiliser la table de vérité. لا نقدر نستعمل table de vérité. نستعمل هذا الطابل فيريتي، راح نعاودو في الورقة ونشوفو البرهان. دونك تيورم دو دي مورغان، قلنا عندنا A بلس B لو تو بار تساوي A بار B بار، و A فوا B لو تو بار إيجال A بار بلس B بار، وعندنا A بار بار تساوي A. هذه هي البرهان بطابلو دو فيريتي. ناخذ لا طابلو دو فيريتي، عندنا A B، عندهم الحالات صفر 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 واحد واحد صفر واحد واحد، هما حالات الأ بي. الآن مطلوب نحسب المجموع A بلس B ومن بعد ننفي، يعني نحتاج A زائد B كم تساوي، ومن بعد نحسب النفي A زائد B النفي تاعها كم تساوي. هذا الحد الأول من المعادلة. الحد الثاني من المعادلة عندي A منفي مضروب في B منفي A بار فوا B بار، هذه A بار هذه B بار، بعد نضرب A في B بار. هذا الحد الثاني من المعادلة، هذا الحد الأول وهذا الحد الثاني، وبعد نقارن هذا النتائج مع هذا النتائج نشوف النتيجة واش تحصل. عندي A بلس B، A بلس 0 بلس 0 إيكال 0، 0 بلس 1 إيكال 1 1 1، هذه A بلس B. Donc A plus B bar, c'est-à-dire l'inverse de 6 valeurs، c'est-à-dire 1 0 0 0. هذا الحد الأول. الحد الثاني عندي A بار، c'est-à-dire نفي تاع A اللي هو 1 1 0 0. B بار نفي تاع الB اللي هو 1 0 1 0. ومن بعد جداء بين A بار B بار، هذه واحد في واحد تعطي لي واحد، وهذه تعطي لي صفر، وهذه تعطي لي صفر، وهذه تعطي لي صفر. نشوفوا هذا الحد وهذا الحد نلقاهم متساويين. دونك ديمونستراسيون دو A بلس B لو تو بار إيكال A بار فوا B بار، A بار فوا B بار. هذا الديمونستراسيون الأول. بنفس الطريقة البرهان الثاني، عندي A فوا B لو تو بار، A fois B, A fois B, c'est-à-dire 0 0 0 1 0 0 0 1. Le tout bar, c'est-à-dire 1 1 1 0. وعندي الجمع تاع A بار بلس B بار، ها هو وين الجمع تاع A بار بلس B بار، هاي A بار هاي B بار. عندي واحد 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 صفر، A بار بلس
ا بار بلس بي بار لقيناها هاي وين ا بار وهاي بي بار ا بار هنا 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 زيرو دونك زيرو اذا ها متساويين هادو اثنين اللي هما ا فوا بي لو تو بار و ا بار بلس بي بار اللي هي هذه. دونك هذه العلاقة الأولى صحيحة والعلاقة الثانية صحيحة. الآن حبينا نديرو نفي الأ، نفي الأ، هذه الأ هذه مباشرة نقدر نبرهنها هنا برك هنايا في هذا الجزء أ دو بار، عندي أ بار نزيد ننفيه راح تخرج لي زيرو زيرو ترجع زيرو زيرو اللي هي نفسها أ، هاي زيرو زيرو هذه هي نفس هذه. دونك هذه صحيحة. هذه تيورم دو دي مورغان نحتاجوها في سامبليفيكاسيون دي فونكسيون لوجيك. هذا التيورم دو دي مورغان هاي عندكم هنايا ا بي ا بار بي بار، من بعد ضربت ا في بي، ا في بي هاي النتيجة تاعها، من بعد نفيتها، من بعد جمعت ا بار بلس بي بار، راهم خرجوا هذو لي دو كولون هما نفسهم يعني اللي هما العلاقة الأولى. ومن بعد ا بلس بي لو تو بار هاي وين، و ا بار بي بار هم وين، هذو لي دو كولون مع بعض نفسهم. وهنايا ا بار هاي نفسها هي ا، هاي بالألوان كل زوج راهم عندهم نفس النتيجة. Résumé d'importantes propriétés opérateurs OII الAND والNOR أو الأور، هذا هما الاختصار كامل. الجدول هذا هو الريزومي تاع لي بروبريتي الجمع والضرب، العنصر الماس والعنصر الحيادي والتشابه والانفيرس والتبادل والتوزيع والكامل l'inhibition absorption تيورم دو دي مورغان. هذه اللي يعني من الأحسن أنها تحفظ أو يعني يعود على بالك بها مليح، لأنها هي اللي نعتمد فيها من بعد في simplification دي فونكسيون لوجيك. ريبريزونطاسيون دي فونكسيون لوجيك، حنا واش قرينا قبل؟ قرينا الفاريابل لوجيك، وقرينا اون فونكسيون لوجيك اللي هي لا سورتي، فاريابل لوجيك اللي هو لونتري، والفونكسيون لوجيك اللي هي لا سورتي، وقرينا طابلو دو فيريتي. هادو ثلاثة اللي شفناه، فاريابل لوجيك، فونكسيون لوجيك، ولا لي زونتري لوجيك و لي سورتي لوجيك، ولا طابلو دو فيريتي. الآن اون فونكسيون لوجيك نقدروا نمثلها بثلاث طرق. كي نقول فونكسيون لوجيك يعني كي نقول فونكسيون لوجيك يعني اف دو ا بي، هادو هما لي فاريابل لوجيك، تساوي علاقة يعني باغ اكزومبل ا بار بي بلس ا بي بلس سي بار مثلا هذه فونكسيون لوجيك، هذه نقدروا نقولوا عليها فونكسيون لوجيك. ا بي سي هادون هما لي فاريابل لوجيك، ا بي سي هما لي فاريابل لوجيك، والدالة هذه هي لا فونكسيون لوجيك اللي هي في الأخير تعطي لي. ودايما توجور عندي ا سوا زيرو سوا ان، والبي سوا زيرو سوا ان، والسي سوا زيرو سوا ان، والاف في الأخير راح تخرج سوا زيرو سوا ان. وعادة كيعود هذا كيما هاك، هذا يمثل الان، وكيعود بار معناها يمثل الزيرو. كيعود ما فيش بار يمثل الان، وكيعود البار يمثل هنا الزيرو. هذه من بعد تشوفوها. المهم لا ريبريزونطاسيون لوجيك هاد لا ريبريزونطاسيون لوجيك كاين عندنا 3 ميثود. كاين لا ميثود بار طابل دو فيريتي، بار طابل دو فيريتي، وكاين لا فورم الجبريك، اللي هو هذا، وعندنا بالشيما شيما جرافيك ولا شيما لوجيك اللي انا مازال ما شفناهاش. نعطيكم مثال. فونكسيون ريبريزونطاسيون بار طابل دو فيريتي، واش راك تلاحظوا هنا؟ عندكم لا فونكسيون لوجيك اف دو 3 فاريابل ا بي سي.
دوني بار لا طابل فيريتي تي في اللي هو اختصار تي في كو طابل فيريتي سويفونت. مثلا عندي هذا لا فونكسيون اف هاهي وين لا سورتي. عندي لا طابل فيريتي واش قلنا فيه لي زونتري ا بي سي وفيه لا سورتي. لي زونتري هنا عندي 3 فاريابل، معناها شحال كاين كومبينيزون هنا 2 على بوسونس 3 اللي هي 8. يعني هنا عندي 8 كومبينيزون، 8 احتمالات من الزيرو 1 2 3 اون بينير حتى للسات. هادو هما لي زونتري تاعي. وعندي لا فونكسيون اف اللي هي لا سورتي. عندي فونكسيون وحده سورتي وحده اف، لا سورتي اف. الان كيفاش نخرج هادي كيما هاك بلا ما نشوف هاد العلاقات هادون، بلا ما نشوف هاد الجهة، بلا ما نشوف هادي، بلا ما نشوف هادي راه ستي اون فونكسيون. ستي اون فونكسيون représentée par la table de vérité en fonction de A, B ici. خلاص. الآن كيفاش نمر ولا كيفاش نخرج comment obtenir la fonction f algébrique يعني sous forme algébrique à partir de la table de vérité. هذا هو السؤال، كيفاه نقدر نخرج لا فونكسيون f بدلالة ABC بالفورم الجبريك. أول حاجة نلاحظو أنه كل قيمة لأف نقدر نكتبها سو فورم الجبريك. إذا كان بالواحد عندها طريقة، وإذا كان بالصفر عندها طريقة. خلاص. شوفوا مليح الواحد وشنو عبارة. كي نعود نحب نخرج لو تيرم هذا يسموه لو تيرم. كي نحب نخرج لو تيرم دو اف بور اف ايكال 1 واش لازم ندير؟ الصفر الأ اللي هي صفر تتكتب بار، تتكتب أ بار. كي نلقاها صفر نكتبها أ بار، وكي نلقاها واحد مثلا هنايا واحد نكتبها أ. هذه في حالة الجي نحكو على الواحد من أجل اف تساوي واحد. وبين المتغير هذا والمتغير هذا كاين جداء. بين المتغير هذا والمتغير هذا كاين جداء. واش معناها؟ معناها لو تيرم هذا هو عبارة عن أ بار فوا بي بار فوا سي بار. أيوا أ بار فوا بي بار فوا سي بار. نجيو لهذا مثلا الواحد هذا واش نقولو أ بار فوا بي. هنا نقولو بي منقولوش بي بار باسكو بي راهي واحد. هنايا الأ راه صفر نقولو أ بار، وهنا البي راه واحد نقولو بي. أ بار فوا بي فوا سي من أجل هذا الواحد. من أجل هذا الواحد واش نقولو أ فوا بي فوا سي بار. ومن أجل هذا الواحد واش نقولو أ فوا بي فوا سي. هذا من أجل الواحد. من أجل الواحد واش نديرو؟ نعاود لكم. من أجل الواحد اف تساوي واحد ندير الجداء بين المتغيرات. الجداء بين المتغيرات. ها هو الجداء بين المتغيرات. ها الجداء بين المتغيرات. الجداء بين المتغيرات. إذا كان المتغير عنده صفر نديرو بار، وإذا كان المتغير واحد ما نديرش بار، ندير المتغير في حد ذاته. يعني هنايا في الحالة الأولى مثلا أ بار فوا بي بار فوا سي بار. هنايا مثلا أ بار فوا بي فوا سي وهكذا. هذا لو تيرم تاع من أجل اف تساوي واحد. لو تيرم من أجل اف تساوي الصفر. نعكس العملية تماما. أولا هنا قلنا ضرب، هنا يرجع جمع، هذه الحاجة الأولى. وهنايا قبيل قلنا كي يعود صفر يعود بار، هنا كي يعود الصفر يعود أ، وكي يعود الواحد يعود بار. واش معناه؟ معناها هذا الصفر من أجل اف تساوي صفر. كي نعود حاب نخرج هذا لو تيرم واش نقول أ بلس بي بلس سي بار. خلاص. هذا الصفر واش نقول أ بلس بي بلس سي. هذا لو تيرم واش نقول أ بار بلس بي بلس سي. هذا لو تيرم واش نقول أ بار بلس بي بلس سي بار. يعني عكس وكان تشفاو للعلاقة نتاع يسموها نسيتها العلاقة واش اسمها، اللي هي
هذه بدك تفكرها. duality. ايه اش فاهم duality. كون نرجعوا للعلاقة تاع duality تلقاوها هنايا. يعني لا لا علينا، نساو هاد الفكرة تاع duality. نكملوا الآن. الدالة تاعك فين راح نكتبها؟ الدالة نتاعك فين راح نكتبها؟ عبارة عن حالتين. إما ننقل الجدول هنايا، نعاود ننقل الجدول هنا باش نكتب لكم ال A B C F. صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. اف عادي تساوي واحد صفر صفر واحد، واحد صفر صفر واحد، صفر صفر واحد واحد، صفر صفر واحد واحد. هذه الدالة اف اللي راها عندي موجودة هنا. نخرج لكم لي تيرم. لي تيرم قلنا كي يعود واحد شنو نقول؟ نكتب ا بار بي بار سي بار، ا بار بي بار سي بار. كي يعود صفر نكتب ا بلس بي بلس سي بار، ا بلس بي بلس سي بار. العكس تماما. هنايا ا بلس بي بار بلس سي، ا بلس بي بار بلس سي. هنا واحد نكتب ا بار بي سي. هنا واحد صفر صفر يعني ا بار بلس بي بلس سي. هنايا صفر صافي نكتب ا بار بلس بي بلس سي بار، ا بار بلس بي بلس سي بار. هنا واحد نكتب ا بي سي بار، ا بي سي بار. وهنا واحد نكتب ا بي سي. هذو لي تيرم. من بعد لا فونكسيون اف اكوا ايتيغال اف اون فونكسيون دو ا بي سي اكوا ايتيغال تساوي مجموع الوحدات، مجموع الوحدات يعني لا سوم، لا سوم دو برودوي ou soit تعود la somme de produits ou le produit des sommes. إما مجموع المضاريب أو ضرب المجاميع. خلاص، يعني عندي هذا ضرب وهذا ضرب وهذا ضرب وهذا ضرب، نجمعه. يعني نجمع وين كاين وحدات نجمع هذا لو تيرم اللي هو أ بار بي بار سي بار زائد الترم الثاني اللي هو أ بار بي سي زائد الترم الثالث اللي هو أ بي سي بار زائد الترم الثالث اللي هو أ بي سي. مجموع برودوي، مجموع المضاريب، العوامل اللي هي فيها ضرب. هذه أو هذه دالات نقدر نكتبها بهذا الشكل، أو نكتبها اف دو أ بي سي بالطريقة الثانية اللي هي ضرب المجاميع. يعني نكتب كيما ندير قوس، نكتب أ بلس بي بلس سي بار اللي هو هذا زايد هذا زايد هذا زايد هذا. ضرب بيناتهم ضرب، هذا المجموع مضروب في هذا المجموع مضروب في هذا المجموع مضروب في هذا المجموع زايد ضرب بلس بي بار بلس سي بلس سي ضرب الحد الآخر اللي هو أ بار بلس بي بلس سي مضروب في الحد الأخير اللي هو أ بار بلس بي بلس سي بار. شوف، إما
مجموع الحدود اللي فيهم الضرب أو ضرب الحدود اللي فيهم جمع الدالة. تقدر تكتبها بهذا الشكل، تقدر تكتبها هذه صحيحة وهذه صحيحة. خلاص. الآن الدالة هاني درت لها ريبريزونطاسيون بار لا طابل دو فيريتي، يعني نقدر نستغنى على هذه وتكون هذه هي الدالة تاعي اف ممثلة بجدول تغيرات هذا، جدول هذا جدول الحقيقة ولا جدول تغيرات هذا. خلاص هذا هو جدول الدالة اف، هذه هي كيما هاك عادي. هذه طريقة ريبريزونطاسيون. ريبريزونطاسيون الثانية اللي هو الجبر لا فورم الجبريك كيما هاك. طبعا لا فورم الجبريك سواء كيما هنا راني خرجته من الجدول، قادر مباشرة يعطيك دالة كيما هذه، مباشرة دالة كيما هذه ريبريزونطاسيون الجبريك دو اف كيما هاك. خلاص بدون ما يعطيك الجدول، يفرضها لك مباشرة فرض بهذه الطريقة. تبقى الحالة الثالثة اللي هي لا ريبريزونطاسيون بار فورم جرافيك. هذه كي نقراو ان شاء الله، كي نقراو رموز لي بورت لوجيك، نقراو لي بورت لوجيك ونقراو الرموز تاعهم، نقدر نرسم الدالة، نرسم الدالة نتاعي. Donc, la représentation par la forme algébrique, on peut représenter une fonction logique en utilisant les opérations logiques